سادتي وسيداتي، طيب الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير، وحيكم وفيما يلي نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية والمستهل بأبرز العناوين. إجراء عمليات جراحية ناجحة للعيون في مديرية قنداع. تنظيم أنشطة متنوعة في الإقليم الأوسط بمناسبة يوم المرأة العالمي. تنظيم مؤتمر بأغرداد لبحث تعزيز مشاركة الفتيات في التعليم. إسرائيل تشن موجة هجمات واسعة وإيران تضرب بالمسيرات والصواريخ. واشنطن تفرض عقوبات على جيش رواندا لدعمه متمردين في الكونغو. كارني في أستراليا لتعزيز التعاون التجاري والدفاعي. السلام عليكم ورحمة الله. تم إجراء جراحة ناجحة للعيون في مستشفى قنداع الإقليمي المرجعي ل 225 مواطنا يعانون من ضعف في البصر، بمن فيهم قاصرون وهم من سكان مديريتي شعب وقنداع. وأفاد الطبيب المشرف على العمليات الدكتور إيوب بياني أن عمليات الجراحة التي أجريت في الفترة من 27 من فبراير المنصرم وحتى 2 من مارس شملت عمليات إزالة إعتام عدسة العين المرتبط بالعمر وإعتام عدسة العين وأمراض أخرى تطلبت عمليات جراحية. وفي الختام حث الدكتور إيوب المواطنين على ارتداء النظارات الشمسية لوجود أسباب متعلقة بالمناخ تؤدي إلى العمى في المنطقة. من جانبهم أعرب الجراحون عن امتنانهم للجراحة المجانية التي وفرت عليهم الوقت والنفقات وتقديم الرعاية الطبية بالقرب من أماكن إقامة المواطنين. في غضون ذلك قدم سكان قنداع ضيافة قبيل إجراء العمليات الجراحية للمرضى القادمين من الضواحي وفقا لوكالة الأنباء الإريترية. يذكر أنه تم إجراء عمليات جراحية مماثلة للعيون على 781 مواطنا في وقت سابق في مستشفى نقفة وأفعبت. أقيمت برامج في الإقليم الأوسط في الفترة من 27 من فبراير وحتى 4 من مارس الجاري بمناسبة يوم المرأة العالمي تحت شعار قيمنا درعنا. وركزت البرامج على أهمية الموارد الجيو-اقتصادية للبحر والميثاق الوطني وتطبيقه والمشاركة المتساوية في التعليم ونقل القيم الوطنية والوطن والوطنية وتنمية القيم الوطنية والحفاظ عليها. كما تضمن البرنامج حلقات دراسية تركز على دور المرأة في برامج التنمية والنضال. وأوضحت رئيسة فرع اتحاد المرأة الوطني بالإقليم الأوسط السيدة ألم بلاي إن السيمينار كان موجه بشكل أساسي للشباب وذكرت الشابات بضرورة تحدي العقبات التي تعترض سبيل تطورهن ومكافحتها والعمل بشكل عكسي بناء على الخبرة. وإلى جانب ذلك تبرع أعضاء الاتحاد في مديرية سنبل بالدم واستضاف أعضاء الاتحاد في مديرية آخرية مأدبة غدها لأفراد قوات الدفاع. وأقيمت مسابقة الإلغاء بالتنسيق مع فرع وزارة التعليم بالإقليم الأوسط بالإضافة إلى تنظيم جلسة حوارية حول تبادل التجارب. وقالت مسؤولة قسم الخدمات الاجتماعية والاقتصادية في فرع الاتحاد بالإقليم السيدة إيلسا برهنس أن الاتحاد يعمل بجد لضمان التمكين الجسدي والمعنوي للمرأة. واقترحت المشاركات تقديم دورات تدريبية بانتظام لتعزيز نموهن ووعيهن وتقوية مؤسساتهن. كما اقترحنا أن تنزل مسؤولات الاتحاد إلى مستوى إدارات الضواحي ويراقبن الأنشطة. هذا وقد شارك في الفعاليات ممثلات عن الاتحاد الوطني للمرأة الإريترية في 13 إدارة مديرية داخل العاصمة أسمرة، بالإضافة إلى ممثلات عن مختلف الوزارات والاتحادات وغيرها من الشركاء. نظم في مديرية أغرداد مؤتمر خصص لمناقشة أسباب تراجع أعداد الفتيات في مختلف المراحل الدراسية وسبل توسيع قاعدة مشاركتهن في العملية التعليمية بمشاركة ممثلين عن الجهات الحكومية والمجتمعية والمؤسسات التعليمية. وشهد المؤتمر نقاشا معمقا حول انخفاض نسبة التحاق الفتيات بمقاعد الدراسة خاصة في المرحلتين الإعدادية والثانوية، وضرورة وضع معالجات عملية لتحسين الواقع القائم. وأوضح مسؤول التعليم بالمديرية المعلم صهيب برهاني أنه رغم توفر فرص تعليمية واسعة وانتشار المؤسسات التعليمية فإن نسبة مشاركة الفتيات لم تبلغ المستوى المأمول، داعيا إلى العمل المشترك لرفعها إلى 50%.
من جانبه أشار مسؤول قسم التعليم الأستاذ أحمد محمد نور إلى أن نسبة مشاركة الفتيات تبلغ 45% في مرحلة ما قبل الابتدائي و44% في المرحلة الابتدائية، فيما تنخفض إلى 40% في المرحلتين الإعدادية والثانوية، مؤكدا أهمية تحديد الأسباب الرئيسية ومعالجتها بصورة منهجية. كما أعرب مسؤول فرع التعليم بإقليم القاشبركة الأستاذ ياسين محمد ومدير المديرية السيد إسحاق طعوم عن تطلعهما إلى أن يسهم المؤتمر في إيجاد حلول عملية للتحديات التي تعيق مشاركة الفتيات في التعليم. وفي ختام المؤتمر دعا المشاركون إلى تعزيز دور الإدارات المحلية وتنفيذ برامج توعية لمعالجة الممارسات السلبية واتخاذ إجراءات مناسبة تجاه الأسر التي تحجم عن إلحاق بناتها بالمدارس دون مبررات مقبولة، بما يسهم في رفع مستوى مشاركة الفتيات في مختلف المراحل الدراسية. عقد في مؤتمر فورتوساوا بإقليم القاشبركة في 24 من فبراير المنصرم سمينار تنظيمي ركز على تعزيز دور تنظيمات الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة ودعم إسهامها في تنفيذ برامج التنمية. وخلال اللقاء أكد سكرتير الجبهة الشعبية بإقليم القاشبركة سفير محمود علي جبرة على أهمية اطلاع القيادات الحزبية والكوادر بمسؤولياتهم في نقل قيم ومبادئ الجبهة إلى فئة الشباب، والعمل على توسيع مشاركتهم الفاعلة في البرامج التنموية إلى جانب التحلي بالانضباط والكفاءة في مجالات عملهم. من جانبه دعا مسؤول الشؤون السياسية بالإقليم السيد أحمد طاهر إلى تكثيف الجهود لنشر رؤية الجبهة وتهيئة بيئة تمكن الشباب من تقديم إسهامات إنتاجية ملموسة في مختلف القطاعات. كما أشار مسؤول الشؤون التنظيمية سيد كدانة خلاب إلى أن البناء التنظيمي يشكل الأساس لكافة الأنشطة، مؤكدا استمرار العمل على تعزيز التنسيق بين مؤسسات الدولة والمجتمع لتوسيع نطاق المشاركة المجتمعية. وفي سياق متصل عقد اجتماع تشاوري بهدف تعزيز مشاركة الطلاب ورفع مستوى تحصيلهم، شدد فيه المشاركون على أهمية دور أولياء الأمور والإدارات المحلية في دعم العملية التعليمية. وأوضح مسؤول مكتب التعليم بمديرية فورتوساوا المعلم عبد الله صالح إن الجهود المبذولة لتوسيع فرص التعليم أسفرت عن إنشاء 25 مركز لمحو الأمية و36 مؤسسة لرياض الأطفال و6 مدارس ابتدائية و12 مدرسة تضم مرحلتي الابتدائي والإعدادي، إضافة إلى مدرستين للمرحلتين الإعدادية والثانوية. بدوره لفت المدير المؤقت للمديرية سيد أرقاي مبرهتو إلى أن بعض القرى لا تستفيد بالشكل الكافي من الفرص المتاحة بسبب طبيعة نمط المعيشة وضعف الوعي. تم عقد اجتماعات في 17 إدارة الضاحية بمديرية أمن حيلي بالإقليم الجنوبي لتعزيز كفاءة العملية التعليمية. وهدفت الاجتماعات التي نظمها مكتب التعليم في المديرية إلى معالجة نقاط الضعف التي تصادف في العملية التعليمية وتحفيز الجهود المبذولة لتحسين النتائج التعليمية. وضح رئيس المكتب الأستاذ تسفاي كسته بأن تعزيز العلاقة الثلاثية بين المدارس وأولياء الأمور والطلاب هو الأساس لتحقيق الهدف المنشود، مؤكدا أن على مسؤولي الضواحي وأولياء الأمور التعاون لخلق فرص لمن لم يلتحقوا بالعملية التعليمية وانقطعوا عنها لأسباب مختلفة للعودة إليها. وكذا رئيس فرع وزارة التعليم في الإقليم الجنوبي الأستاذ هبتزق كدهاني أن هذه اللقاءات تسهم بدور هام في تحسين جودة التعليم. من جانبها حثت مديرة مديرية أمن حيلي المؤقتة السيدة ترحاس فقادو المواطنين عموما وأولياء الأمور خصوصا لإلحاق أبنائهم بالتعليم وتشجيعهم على بلوغ أعلى المستويات. نظم مكتب العمل والضمان الاجتماعي في مديرية بارنتو دورة تدريبية حول القضاء على الممارسات الضارة بشكل عام وختان الإناث وزواج القاصرات بشكل خاص في 2 من مارس الجاري، حضرها رجال الدين من 16 إدارة ضاحية بالمديرية. وفي التقرير الذي قدمته لجنة ضمان حقوق الطفل ومكافحة ختان الإناث بالمديرية، حثت رجال الدين على زيادة وعيهم من عواقب هذه الممارسات وتوعية المواطنين بأنها بعيدة عن الدين، مؤكدين أن رفع مستوى الوعي هو العامل الأساسي، وحث المجتمع للقيام بدوره في ضمان فهم الأطفال بشكل سليم وتنمية قدراتهم البدنية والعقلية. وحث المدير المؤقت لفرع وزارة العمل والرعاية الاجتماعية في إقليم القاشبركة السيد تسفا جبريل قبر سلاسة رجال الدين على التوعية والتثقيف ضد الممارسات الضارة بالنساء سواء عن قصد أو غير قصد، وأكد اتخاذ الإجراءات القانونية اللازمة ضد مرتكبي هذه الجرائم. وأعرب المشاركون عن استعدادهم لدعم برامج التوعية العامة.
بعد الفاصل سادتي أعود بالأخبار الخارجية. مع دخول اليوم الخامس من الحرب على إيران، تستمر الضربات الأمريكية والإسرائيلية على عدة مدن إيرانية، فيما تواصل القوات الإيرانية قصف منطقة تل أبيب الكبرى بموجات متتالية من الصواريخ، فضلا عن استهداف عدة مواقع في دول خليجية. وأعلنت وزارة الدفاع الإيرانية أن طهران مستعدة لحرب طويلة الأمد ضد الولايات المتحدة وإسرائيل، وأنها لم تستخدم حتى الآن أسلحتها الأكثر تطورا. وقال الجيش الإسرائيلي أن ضرباته الأخيرة استهدفت مواقع إطلاق الصواريخ ومنظومات الدفاع وبنى تحتية إضافية للنظام الإيراني، مؤكدا أن العمليات شملت مستودعات ومواقع تابعة لحزب الله وحماس في جنوب لبنان حسب قوله. يأتي هذا فيما أعلن الرئيس الفرنسي مانويل ماكرون أنه أمر حاملة الطائرات شارل ديغول وطائراتها وفرقاطاتها المرافقة بالإبحار إلى البحر المتوسط. هذا وهدد الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بقطع العلاقات التجارية مع إسبانيا بعد رفض مدريد السماح باستخدام القواعد العسكرية المشتركة مع الولايات المتحدة في الهجمات الأمريكية والإسرائيلية على إيران. أعلنت الولايات المتحدة فرض عقوبات على قوات الدفاع الرواندية وأربعة من كبار ضباطها، بينهم رئيس الأركان الجنرال فينسنت نياكاروندي، متهمة إياهم بدعم متمردي حركة M23 في جمهورية الكونغو الديمقراطية، في خطوة وصفت بأنها ضربة لعلاقة واشنطن مع شريك إقليمي قديم. وقالت وزارة الخارجية الأمريكية إن العقوبات تستهدف تجميد أي أصول للجيش الرواندي وضباطه في الولايات المتحدة، إضافة إلى تجريم أي تعاملات مالية معهم. وشدد وزير الخزانة الأمريكي سكوت فينسنت على ضرورة الانسحاب الفوري للقوات الرواندية من شرق الكونغو، مؤكدا أن آلاف الجنود الروانديين يشاركون في العمليات القتالية هناك. ورفضت الحكومة الرواندية العقوبات ووصفتها بأنها تستهدف طرفا واحدا وتشوه الحقائق، مشيرة إلى أن هجمات الطائرات المسيرة والعمليات البرية التي ينفذها الجيش الكونغولي تمثل خرقا لاتفاقات وقف إطلاق النار. في المقابل، رحبت حكومة الكونغو الديمقراطية بالخطوة الأمريكية وقالت إنها إشارة واضحة لدعم سيادة البلاد ووحدة أراضيها. وصل رئيس الوزراء الكندي مارك كارني إلى سيدني في زيارة رسمية تهدف إلى توسيع التعاون مع أستراليا في مجالي التجارة والدفاع والبناء على علاقات استخباراتية قوية بين البلدين. وكذا وزير الدفاع ديفيد ماغوينتي أن العلاقة مع أستراليا ترتكز على سنوات من التعاون، مشيرا إلى وجود انفتاح جديد لتعميق الشراكة الاقتصادية وتعزيز الأمن والدفاع. وأعلنت أكبر صناديق التقاعد في أستراليا ونظيراتها في كندا توقيع اتفاقية لتعزيز الاستثمارات المتبادلة بين البلدين، مع الاتفاق على بدء مشاورات مع الحكومتين لمعالجة العوائق التنظيمية التي قد تعيق تدفق رؤوس الأموال طويلة الأجل. وتتمتع أستراليا وكندا بعلاقات وثيقة، ومن المتوقع أن يشهد التعاون بين البلدين مزيدا من التوسع في مجالات الدفاع والأمن البحري والمعادن الحيوية والتجارة والذكاء الاصطناعي، وفقا لبيان صادر عن مكتب رئيس الوزراء الكندي قبيل الزيارة. شهد العالم مساء 3 مارس ظاهرة فلكية نادرة تمثلت في خسوف القمر الكلي، ما أفضى إلى ما يعرف بالقمر الدموي، وذلك عندما دخل القمر تماما في ظل الأرض، مما حوله إلى لون أحمر نحاسي مميز يمكن رؤيته بالعين المجردة من أجزاء واسعة من الكرة الأرضية. هذه الظاهرة جذبت ملايين المشاهدين حول العالم، كما تم تداول صور ومشاهد رائعة من أمريكا الشمالية وآسيا وأستراليا تظهر القمر وقد اكتسى بظلال حمراء خلال ذروة الخسوف. الحدث يعد من أبرز الظواهر الفلكية في 2026 لما يوفره من مشهد بصري فريد، وقد سلط اهتماما واسعا في وسائل الإعلام وعشاق الفلك، بينما استمرت التغطيات والتحليلات حول كيفية حدوث الظاهرة وأفضل أماكن رؤيتها. ختاما سادتي لنشرة الأخبار، إلى حضراتكم تذكير بأبرز العناوين. إجراء عمليات جراحية ناجحة للعيون في مديرية كنداع.
تنظيم أنشطة متنوعة في الإقليم الأوسط بمناسبة يوم المرأة العالمي. تنظيم مؤتمر في أوردات لبحث تعزيز مشاركة الفتيات في التعليم. إسرائيل تشن موجة هجمات واسعة وإيران تضرب بالمسيرات والصواريخ. واشنطن تفرض عقوبات على جيش رواندا لدعمه متمردين في الكونغو. كارني في أستراليا لتعزيز التعاون التجاري والدفاعي. انتهت نشرة أخبار المساء قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.